أبي، ما كنت أحسب نفسي يا والدي بعدك قد ترتاح لي العين، وكنت متوهما بأنه سيروى الظمأ من كل من ذوي الثقلين، وأعود للدنيا قلب مضيء بالحب وبالأفراح بخفي حنين، حتى دارت السنون تلو بعضها وتطابق على قلب الجبلين، بعد أن كنت أراني طفلا ألهو وألعب وأضحك وأمرح بين جنتين. أمي وأبي كان لي الكون كله، فقل هما الرحمة في مرحمتين، حتى غدر بي الزمان وأرهقني وجعا وألما بخطف واحد من الوالدين. كنت أجوع أنا وأنت، وكانت كسرة خبز تؤول بيننا إلى كسرتين، وعندما نجوب في ضواحي القرية يرانا الأهل والخلان كأننا أخوين، وفي جلسة تجمعني بك مع أصدقائك يعاملوننا كأننا صديقين. حتى أنت يا والدي، حتى أنت ما ظهر لي بيني وبينك في معاملاتنا ذات يوم مفرقتين. واهن يا أبي لقد تجرعت الموت مرة واحدة وتركته لي خلفك جرعتين، ففي مرقدك الأخير واروا بالتراب بمعاولهم وفؤوسهم لكلا الجسدين. اشتاق كل جسدي لأحضانك يا أبي، وشفتاي منهم لتقبيل منك ذا اليدين. لم تترك لي سوى 3 فرحات سكناهم يا والدي دوما في القلب وفي العين. لا تخف يا أبي، فهن لي لسن أخوة، وإنما هن بناتي منذ ذاك الحين. لقد علمتني التظاهر بالأفراح وترك الأسى، أتذكرهما بتلك النظرتين، حاجب يرفع وابتسامة عريضة تقابل الأوجاع، وبالتظاهر كل وجع بعدك هين. بالله سائلكم يا ملائكة الرحمة، فالاشتياق مرير، فأين مني له المقابلة؟ أين